السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم جميعا وكل من يتبع قناتي في هذا الدرس الجديد، وهو درس خاص بالمبتدئين ومن يريد أن يتعلم اللغة الفرنسية، وهو درس جد مبسط. كيفية تعليم اللغة الفرنسية من الصفر. وهذا الدرس موجه للكبار والصغار في نفس الوقت. فلنبدأ الدرس على بركة الله. أولا لكي نقرأ اللغة الفرنسية لازم نعرف الحروف ديال اللغة بالتفصيل. فحروف اللغة الفرنسية 26 حرفا. لنبدأ قراءة الحروف، رددوا معي: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. وهذه الحروف الكبيرة تسمى بماجيسكيل. أما هذه الحروف الصغيرة تسمى مينوسكيل. لنقرأ المرة الثانية: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. وهذه الحروف تنقسم إلى قسمين: كاين لي فويال إي لي كونسون. لي فويال هناك 6 حروف في لا فويال، وهذه الحروف بالنسبة للعربية هي الشكل العربية: الضمة والفتحة وإلى غير ذلك. A E I O U Y، هذه تسمى لي فويال. أما بالنسبة لكونسون هي كل الحروف الباقية: B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y. عفوا زد. أما بالنسبة للفويل هي بحال الضمة بحال الفتحة بالنسبة للعربية. ولي فويل لي كونسون ضروري تكون مع لي فويل باش نقراو الكلمة. ضروري لي فويل باش لي فويل هما اللي تيشكلوا لينا الحروف بالفرنسية، حيت ميمكنش نقراو لي كونسون بوحديهم. Par exemple, P plus 1, ça donne ba. P plus 1, ça donne ba. ميمكنش نقراو بي بوحدها و أ بوحدها. C plus E, ça donne se. D
plus I, ça donne di. انتبهوا معي جيدا ورددوا معي. F plus U, ça donne FU. F plus U, ça donne FU. G plus O, ça donne GO. G plus E, ça donne je. Que, enfin K plus Y, ça donne qui. L plus E, ça donne le. M plus I, ça donne mi. N plus A, ça donne na. P plus E, ça donne que. Que plus U, ça donne Q. R plus O, ça donne RO. S plus I, ça donne C. F, V plus A, ça donne 20. Z plus E, ça donne ZE. وهاد لي كونسون ضروري تتكون مع لي فويل. وهناك لي فويل كومبوزي يعني لي فويل مركبة، يعني مركبة تكون فيها مثلا إما جوج ديال لي فويل أو 3 أو إما جوج إما 3 تيكونو لي فويل كومبوزي بحال أ U هي أو. أ U هي تتقرا أو. بوم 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 هو الكف ديال اليد. بوم هو كف ديال اليد. بالنسبة للفويل أ و إي تيتقرا أي بحال فخي فخي. فخي هو الرسومات أو المصاريف. وبالنسبة ل أ إي أو تيتقرا إي تي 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 هو غشاء ديال الوسادة أو الغطاء ديال الوسادة. انتبهوا معي جيدا بالنسبة لفويل كومبوزي. كاينة تاني أو إي تتقرا إي بحال 13 يعني 13 13. و أو أ U تتقرا أو كوم لو غيدو غيدو لو غيدو هو الستار. أما بالنسبة للفويل أو إي تتقرا غوا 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 هو الملك غوا غوا. غوا أو إي تتقرا غوا غوا. أو U تتقرا أو أو سو. أو إي تتقرا أو كون سو سو هو تحت. ما بالنسبة ل U إي تتقرا وي U إي تتقرا وي بحال كوم كوير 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 هو الجلد ديال الحيوان ليس بجلد الإنسان. كوير.
هادو غير دي زيكزامبل باش تفهموا مزيان النطق ديال بعض لي فوايال ملي تكونوا مع لي كونسون. وهناك عطاني دي زيكزامبل امثله وحده اخرى باش غير نفهموا داكشي اللي قريناه. بحال غوم غوم غادي تقولوا لي علاش كتبنا دوزيم يعني جوج خطرات ام لان تنقولوا غوم بحال نطقنا بالشده يعني كنا غوم. انا بالعربيه تنديروا شده وبالنسبه للفرنسيه تندوبلو لي كونسون داك لا كونسون تندوبلو على جوج خطرات غوم غوم. وهاد لي فويال هما اللي بالحمر هو او و او. غوم غوم حيت نبركو على داك ام بحال اللي غنديرو شده بالعربيه. هنا ناج ناج او اي تتقرا اي ناج ناج هو الثلج ناج. وكو هو الممحات اللي تمسحوا بها القلم الرصاص مثلا نرسموا مثلا. ناج مور مور هو الجدار مور. لي فويل هما اللي مكتوبين بالاحمر مور مور. بيسيكليت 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 هي الدراجة الهوائية بيسيكليت. بروس بروس بروس. فيل فيل هنايا دو ال معاودة جوج خطرات فيل بحال قلنا شدة بالعربية فيل. اي تقرا وي نوي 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 هو الليل نوي. امي امي هو الصديق ديالي امي امي هو الصديق امي. نوا او اي تتقرا وا نوا نوا هو الكركاع يعني تنقولوا هو نوا جوز باللغة العربية. سكر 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 هو السكر سكر هو السكر سكر. غوم ناج مور بيسيكليت بروز فيل نوي امي نوا سكر سكر. قميص une chemise une chemise. معطف un manteau un manteau. رداء من الصوف un tricot un tricot. والتي في آخر الكلمة لا ننطق بها.
تنورة. une jupe. فستان للنساء. une robe. une robe. سترة. une veste. une veste. pyjama أو منامة. un pyjama. un pyjama. un pyjama. وزرة. وزرة. une salopette. une salopette. سروال قصير. un short. un short. قميص. un t-shirt. un t-shirt. قميص بلا أكمام. un débardeur. un débardeur. un débardeur. حجاب للنساء. لو فوال. هذا الحجاب اللي ترتديه النساء نسميه لو فوال. لو فوال. un foulard. un foulard. قبعة. un bonnet. un bonnet. في آخر الكلمة لا تنطق بها. وإحنا عندنا دو زين يعني ان و ان جوج مرات ان بوني. دو زين ان بوني. قفازات. ليغو. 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 وشاح. une écharpe. une écharpe. une écharpe. قبعة. un chapeau. un chapeau. قبعة صيفية. une casquette. une casquette. ربطة عنق. une cravate. une cravate. عقدة الفراشة. عقدة الفراشة نسميها بالعربية وبالفرنسية nœud papillon. nœud papillon. nœud papillon.